يا مساء الفل، كل سنة وحضراتكم طيبين. رمضان كريم علينا يا رب. النهاردة هعمل معاكم أكتر مشروب بحبه. تقريبا أنا من طول ال30 يوم مش بفطر غير عليه. الخروب هنعمله مع بعض. الناس اللي عندها أزمة في الخروب أو ما بيطلعش معاها اللون مظبوط، يلا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. أول حاجة هنا أنا جبت حلة نضيفة، حطيتها على نار هادية. الحلة ناشفة ما فيهاش أي مية. حطيت فيها 3 كوبايات من السكر، بالمج العادي او بالكوب المعياري، ما عنديش اي مشكلة. ومش هحط معلقة في السكر ولا هعمل اي حاجة غير لما الاقي بصوا بدأ السكر يتكرمل زي ما انتوا شايفين كده. ببتدي احرك الحلة بالراحة. ليه بقول لكم على نار هادية؟ عشان السكر يتكرمل بالراحة وما يتحرقش. اي حاجة بتتعمل على نار هادية يا جماعة بتعرفوا تحكموها كويس وبتطلع معاكم ممتازة. هنا اول السكر ما بدأ يتكرمل ويدوب زي ما انتوا شايفين، هبتدي اقلبه بالمعلقة برضو على نار هادية. ما تقلقوش وخلوا بالكم طويل ونفسكم كده طويل وروحكم حلوة، لان فعلا طعمه حلو جدا. اهوت هكرمل كل كمية السكر زي ما انتوا شايفين كده. احلى خروب هتشربوه، لا فيه بقى الوان صناعية. امان لينا ولولادنا وولادنا صايمين. اول السكر ما بدأ كله يدوب ويتكرمل زي ما انتوا شايفين، جبت كوبايتين من الخروب. يبقى كوباية الخروب بتاخد كوباية ونص سكر، وانا من الناس اللي سكري قليل. طبعا انا عندي تحفظ رهيب على كمية السكر اللي الخروب بياخدها، ولكن هو كده للأسف. هبتدي برضو اكرمل بقى الخروب وانزل العسل اللي فيه والصوص اللي فيه. اول ما بحطه بصوا بيتكتل زي ما انتوا شايفين كده. على نار هادية التكتل ده بيضيع وبيبتدي يفك وبيبقى جميل. بصوا اهوت بعد ما فك، كل ما بنسيبه على النار بصوا بيبقى صوص ازاي، وبيبتدي ينزل العسل بتاعه فبيخف وبيبقى الصوص بتاعه خفيف. لو النار عالية هيتحرق مننا ومش هيتكرمل ولا هيديني النتيجة دي. اهوت انا ايدي فيه ما بسيبهوش. وبصوا الارضية بتاعت الحلة عاملة ازاي. وما بياخدش وقت وما بياخدش مجهود وبتبقي مستمتعة جدا وانتي بتحمريه عشان الريحة الحلوة. هنا بصوا جاب الصوص بتاعه كله اهوت، وبقى بصوا ليكويد قوي ازاي وسايل ازاي. اول ما خد اللون ده واداني الدرجة دي وبقى ليكويد كده، نزلت عليه بلترين من المية. طبعا هي الكوباية بتاخد لترين، دول كوبايتين بياخدوا 4 لتر مية. اول ما بنزل المية بيتحجر زي ما انتوا شايفين وبقى متحجر. مفيش اي مشكلة، كل ما هيدفى كل التحجيرة دي ما هتضيع. خليني بس اكد عليكم في حاجة. كوباية الخروب بتاخد كوباية ونص سكر، بتاخد لترين من المية. وهنا هو بدأ بصوا لما المية دافت زي ما قلت لكم بدأ يفك ازاي. بسيبه يغلي نص ساعة او ساعة الا ربع على نار هادية عشان ينزل كل اللون بتاعه. هنا بعد ما غلي جبت مصفى وبدأت اصفيه عليها زي ما انتوا شايفين كده. طبعا المفروض اسيبه يبرد عشان كمان اللون يبقى مركز اكتر ويبقى بارد، بس انا كان لازم اصوره لكم عشان كنت عاوزة انام. بصوا اللي بيطلع منه ده طعمه حلو جدا على فكرة، حطوه في طبق وكلوه هيعجبكم. وجبت تلج بقى وفضيت في الكاس بتاعي. هنا برضو كان لسه سخن شوية، انتوا اشتغلوا بيه وهو بارد. والف هنا وشفا.